السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشعب الأناقة، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ومرحبا بكم مع عطر جديد. سعيد جدا بلقيتي معكم مجددا. المهم الخوت، البارفان ديال اليوم خطير خطير بمعنى الكلمة. هذا العطر كنا ننتظره منذ مدة، ها هو الآن متوفر في المغرب. هذا العطر خطير جدا الخوت، عطر لجميع الفئات العمرية، عطر جذاب فواح ثبات، كلشي فيه ناضي. المهم اخي الانيق، الا كنت اول مرة كتشوف في هذه القناة ما تنساش دير abonner في القناة باش دائما يبقى يوصلوك بحال هاد الروايح وبحال هاد الفيديوهات ان شاء الله، و partager هذا الفيديو مع اصحابك. عطر جديد جديد مازال في ميكتو، يلا دخل المغرب، ها هو الان متوفر عندنا ان شاء الله. سوف نعمل على هذا العطر مراجعه كاملة ان شاء الله. العطر ديال اليوم الخوت غادي يكون ترند ديال 2025 ان شاء الله، اللي هو المملكة Kingdom. هذا العطر شوف packaging، شوف الاناقة، شوف تبارك الله الخدمة ديال اللطافه، داك الشيء واعر الخوت. نساو عليا les parfums ديال العود ولا شي حاجة، ما غاديش تبقاو تشمو بحال دوك الروائح من هنا للقدام، غير les parfums الواعرين والخطيرين. بارفان اللي معنا اليوم الخوت هو المملكة Kingdom، اللي هو ال dupe ديال Le Male Elixir، اللي راكم عارفين الثمن ديالو الخوت. بعد تجربتي مع عطر المملكة، نفس العطر، نفس الخط العطري، نفس الثبات، نفس الفواحان، بالعكس هذا راه زايد في الفواحان ديالو. مملكة Kingdom، بسم الله. packaging، الرائحة يا سلام الخوت. تيستينا هاد البارفان مع الدراري صحابي، ملي فتحتو الريحة عاطيه تبارك الله. بارفان واعر لكل الشباب، لكل الرجال، لكل فئة عمرية. هاد البارفان خطير ساحر، هاد البارفان جذاب بمعنى الكلمة الخوت. هذا ال dupe ديال Le Male Elixir اللي الثمن ديالو داير 1200 درهم في المغرب، ها هو الثمن ما ساويش حتى نصف الثمن ديال Le Male Elixir. هذا بثمن الخوت. هاد البارفان اللي مخدوم بواحد الشكل واعر واعر الخوت. هاد البارفان ما يمكنش اخي الانيق ما تشريش، حتى الا كانت عندك القدرة الشرائية خصك تشري منه واحد جوج تخبعو عندك. علاش؟ حيت غادي تزيد واحد شوية ما غاديش تلقاه كيدور في السوق المغربي. المهم الخوت داكشي واعر فيه يا سلام. عرفتي واحد les notes اللي فيه الفانيلا مع ال tonka bean مع شوية ديال ال tobacco مع البنزوين مع واعر الخوت. داكشي مخدوم بواحد الطريقة رهيبة بزاف. الفوحان ديالو حتى 3 السوايع، الاداء ممتاز ممتاز جيد جدا. طبعا الثبات راه غادي تمشي حتى اليومين اخي الانيق، والفواحان راه تبارك الله داكشي واعر الخوت. بارفان جذاب، parfum sexy خطير بزاف الخوت. مملكة Kingdom من لطافة. هاد البارفان اخي الانيق لا شديناه وكبيناه وسط القرعة ديال Le Male Elixir وقلنا لك ها هو، ما غاديش تفرقوا ما بينه وما بين Le Male Elixir. ف خير الانيق خير الشعب، فخير الانيق بلا ما تمشي تشري Le Male Elixir ب 1200 درهم، ها لطافة دارت لك الحل بلا ما تمشي تشري شي تقسيمه. انت هو Le Male Elixir بحال اللي شديته وخويتو في هاد المملكة Kingdom. تبرع عليا خير الانيق مع راساتك. عطر متكامل، عطر اللي خصو يكون عندك بدون مناقشة، بلا ما تجربو، بلا ما تحتاج تمشي تيستيه ولا شي حاجة. كنقول لك اخي الانيق شريه بعينك مغمضين. هذا ماشي فيديو اشهاري ولا باغي نبيع لك ولا شي حاجة، بالعكس اخي الانيق حنا ما عندناش هذا الشيء. حنا بغيناك تعطر، بغيناك تبان متميز، بغيناك تعطر بشي بارفان اللي جالب للاطراءات، اللي شمو فيك يسولك اش من عطر راك داير. المهم هادشي اللي كاين الخوت. بارفان يستحق الاضعاف ديال الثمن ديالو، بارفان جذاب، بارفان خطير. بالنسبة للخوت لهذا البارفان راه متوفر في قطع قليله جدا، توصيل لجميع المدن. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو الخوت، المملكة Kingdom trend 2025. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو الخوت، ما تنساوش تبارطاجيوه مع صحابكم ودير واحد like لهذا الفيديو لتشجيعنا. شكرا لكم على مشاهدة هذا الفيديو، خلي واحد ال commentaire زوين. مع السلامة.